السلام عليكم، عاملين ايه؟ وحشتوني، اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بألف صحة وخير. النهاردة بقى طالعة معاكم بقى، مش هنعمل روتين، ويا ريت بقى ايه نسمع الكلمتين دول. مش اول ما الاقيش روتين بقى طبعا مش هنسمع، لا. انا عارفة ان في ناس متابعاني وبتسمع كل الفيديوهات، وفي ناس بتطلع من الفيديو مجرد لما بتلاقي ان هو يعني مجرد كلام. لا، عايزاكم تقعدوا تسمعوا الكلام للاخر بجد، عشان ايه؟ نفسي تسمعوا الكلام اللي انا هقوله، عشان بجد من جوايا انا تعبت. اول حاجه انا طالع عندي برد، بصوا الكلام اللي انا بتكلمه طالع من دماغي. بس يا بنات، الكلام اللي انا بتكلمه طالع من دماغي، تعبانه جدا، واخده ده نازله يعني محترمه. انتوا عارفين الجو بقى شويه برد وشويه حر، وربنا يعدي الشتا ده على خير. اول حاجه ان في حد امبارح كان عامل قناه جديده وحاطط نفس الصوره وفيديو من عندي على فيديو، مش عارفه من قناه مين، قناه مين، قناه مين، قنوات كتير من غير ذكر اسماء عشان ما اقولش اساميهم ويتضايقوا. كنت قادر احط لينك القناه وكده، بس ايه يعني هو شال الفيديوهات وبعت له انذار، وبيقول ان انا احط الفيديو دوت على الفيسبوك وعلى الانستجرام وعلى التيك توك وكده. اول حاجه يوم ما اكتشف حاجه زي كده، والله العظيم وحياه ولادي هطلع على مباحث الانترنت في وزاره الداخليه وهقدم فيك بلاغ هناك. دلوقتي اي حد بياخد صورة حد ويتكلم عليه او اي حاجة زي اللي بيتحرش بواحدة دلوقتي بقى سجن 5 سنين. دي حاجة، وشكلك اصلا من طريقة كلامك ان انت عيل صغير عندك بتاع 17 18 سنة، يعني يا ريت كده تروح تشوف لك كتاب ذاكر فيه. تاني حاجة بقى، الناس اللي بتقولي انت عاملين قنوات وبتعرضوا نفسكوا وناس بتشوفكوا مش عارفة ايه، هي دلوقتي الست اللي بتنزل تشتغل دي في مصنع او في شركة او عندها المحل، يعني هي بتبقى نازله بتعرض نفسها عشان حاجه مش كويسه، ولا بتبقى نازله تشتغل؟ هو بقى اليوتيوب والقناه دي برضو نفس الحكايه، شغل زي ما انا قبل ما افتح قناه كنت بشتغل، بس لما جيت خلفت ما قدرتش اروح اشتغل تاني لان الوضع اختلف. فنفس الحكايه، فتحت قناه كايه مصدر رزق، مش كمثلا ايه حاجه تانية. لو انا بعمل حاجه غلط مش هطلع بوشي، مش هطلع اتكلم. دي حاجه. تاني حاجه، الناس بتتكلم على اللبس. اول حاجه في واحده بتلبس ايه، جيبه ولوزه، واحده بتلبس بودي بنطلون، واحده بتلبس عبايه، واحده بتلبس اسدال، كل واحده على حسب لبسها، على حسب الحاجه اللي هي اتربت عليها طلعت عليها، الحاجه اللي هي يعني عاديه. اللبس ده حريه شخصيه. انا بشوف ناس بتبقى لابسه جيبه وبلوزه وواحده لابسه بودي وبنطلون مرتاحه فيه كده، بتبقى لابسه بلوزه وبنطلون بتعمل حاجه غلط. دي بتبقى حريه شخصيه، وكل حاجه بيبقى ليها حدود، وبيبقى ايه يعني مش حاجه غلط اللي انا عايزه اوصله، عادي يعني. وطبعا انتوا بتبقوا شايفين يعني الانسان اللي بيعمل حاجه غلط بيبقى باين عليه، الانسان المحترم بيبقى باين عليه. ليه نطلع نتكلم نقعد نقول كلام ملوش لازمه، وانتوا بتعرضوا نفسكم وانتوا بتلبسوا ضيق؟ مش معنى واحده ولا اتنين ولا تلاته عملت حاجه غلط نعمم على الناس كلها، في ناس كتير قوي محترمه. دي حاجه. الناس بقى اللي بتقعد تخش تسألني انتي مسيحية ولا مسلمة، اول حاجة مسيحية وبان قوي ان انا مسيحية. دي حاجة. اللي يخش يقعد يسألني على الدين ويقعد يشتم ويسب الدين، دي حاجة مش محترمة، وانا مش هرد عليك عشان الناس اللي عندي ما تزعلش مني، وانا ما تعودتش ان انا اطلع اقعد اشتم واقعد اتكلم وناس تقعد تتضايق. في ناس عندي هنا محترمة وناس بجد والله العظيم ولاد اصول، ودايما كانوا واقفين جنبي ورافعين لي القناة. الناس اللي بتقعد تقول ده انتي افضل من اليوتيوب، احنا بنتفرج عليك وانت بتقبضي، فين القبض اللي انا خدته؟ دي حاجه والله العظيم وحياه ولادي، انا لحد دلوقتي من القناه دي ما خدت منها ولا جنيه، والقناه القديمه وقفت في ثانيه لما حصل التحديث بتاع اليوتيوب وكده من ضمن القناه. والناس اللي بتقعد تقول انت عندك مشاهدات، المشاهدات اللي تحت في القناه دي لما رفعت فيها منها استعاد، يعني ما استفدتش منها حاجه. والناس اللي بتقعد تقول لي انت عندك كام سنه، 35 طلعت على سني 10 سنين كمان، انا لسه تم 25 سنه شهر 7 في 17، يا عم انا عندي 100 سنه. يا ريت نقعد نتفرج من غير بقى كلام، من غير ما الكلام يوجع القلب. يعني الناس دخلت تكلمني النهارده على المنتدى لما لقيتني قفلت التعليقات، قفلت التعليقات من كل الكلام اللي انا بشوفه ده. وبعدين سب الدين ده حرام، يعني ده الانسان اللي بيسب الدين ده ملوش مغفرة عند ربنا. ويا ريت بقى نتفرج كده من غير مشاكل، من غير كلام ملوش لازمه. والناس اللي بتسالني انتي متجوزه ومش متجوزه، هقولها 100 مره متجوزه ومعايا مرائيل وابنو، خليك عندك يا ابنو. وبتسالني مسيحيه ولا مسلمه، مسيحيه، كلنا اخوات وكلنا
يعني مع بعض واخوات، يعني عمرنا ما سيبنا بعض. فمش عايزه حد يضايق مني ويقول لي انت بتتكلمي وبتطلعي. انا طالعه بوضح وبرد على اسئله الناس وبرد على الكلام اللي بيضايقني، وطبعا هما بيبقوا عارفين نفسهم. مش عايزه بقى حد يزعل مني. وانتوا عارفين بقى مريم بتبقى مش عارفه اعمل ايه في الدبانه دي، الدبان كله طلع ما عدا الدبانه دي. الناس كلها عارفه مريم وعارفه شخصيتها. الكلام ده للناس اللي داخله جديده ومش عارفه، وبتحكم من غير ما يعني من غير ما تشوف حاجه، مجرد ما شافت حد مش كويس في قناه فاكره الناس كلها كده. مش عايزه بقى حد يزعل مني. وان شاء الله بعد ما اخف كده واروق هنزل بقى معاكم فيديوهات تانية. سلام عليكم.